ولدتنا في خطر. المرضى النفسيين نفسيين نفسيين، المرضى النفسيين نفسيين نفسيين، المرضى النفسيين نفسيين نفسيين، المرضى النفسيين نفسيين نفسيين، المرضى النفسيين المرضى النفسيين منسيين منسيين، المرضى النفسيين منسيين منسيين، المرضى النفسيين منسيين منسيين، المرضى النفسيين منسيين منسيين، المرضى النفسيين لا تغطية على السبيطار، لا تغطية للخطر، لا تغطية على السبيطار، وليدتنا في خطر، لا تغطية على السبيطار، وليدتنا في خطر، منسيين ومنسيين، وليدتنا في خطر، ومنسيين ومنسيين، وليدتنا في خطر، لا تغطية على السبيطار، وليدتنا في خطر، لا تغطية على السبيطار، وليدتنا في خطر، ومنسيين ومنسيين، والمرضى النفسيين ومنسيين ومنسيين، والمرضى النفسيين ومنسيين ومنسيين، مرقص بسلام، الله يجزيهم في وليداتنا. شكرا شكرا جزيلا. كل 10 chaque 10 octobre de chaque année, nous fêtons la journée mondiale de la santé mentale. C'est le moment pour nous de nous souvenir qu'il y a des millions, des dizaines de millions de malades mentaux de par le monde qui ont des maladies mentales graves et qui sont souvent oubliés, marginalisés, stigmatisés. Il est extrêmement important de savoir que malgré les efforts qui ont été fournis par le ministère de la Santé et par le gouvernement, nous sommes encore loin du compte au niveau du nombre de psychiatres, du nombre d'infirmiers, de lits de psychiatrie et de budget de médicaments. Il est essentiel que les autorités locales, que ce soit le ministère de l'Intérieur, que ce soit les personnes qui sont élues locales, que ce soit des programmes nationaux comme l'INDH, s'intéressent à ces gens qui sont abandonnés et qui souvent se clochardisent, qui représentent une souffrance importante pour eux-mêmes, pour leur famille et pour la société. Il est temps non seulement de dire cela, mais d'agir. La santé mentale est une affaire de tous. Il n'existe pas de famille sans malade mental et il est essentiel que tout un chacun fasse un effort pour diminuer la souffrance de ces individus, de leur famille et l'impact négatif que cela a sur la société. وشكرا. أي نصف المغاربة تقريبا مصابون بإحدى الأمراض النفسية. معك MC إبرقم كندير البسيكودراما والسلام. إيكوتشي إكخيغ بارطاجي ليغ ديغ ولا كاع لا دير حيت لدى الفن عادو اسمه وجه. مسرحية صامتة لو 10/10/2013 يعني هو اليوم العالمي للصحة النفسية كيتزامن مع اليوم الوطني للمرأة المغربية. إيكوتشي راه لا عندك ما تقرا. شكرا. لا ماشي حيلين دايرينا تجاره بصراحه الله والله الا دايرينا تجاره بالله تجاره جمعيات اخرى عندنا هذه انا ماشي عليك حيت لي فيه الفز يقفز وكما قلت انا الفصل 25 من الدستور المغربي علاش كينص حق في الصحه حريه الفكر والراي والتعبير ماشي الصحه 31 حيت الصحه مضمونه من القرن 18 حيت حقوق الانسان والمواطن تم الترسيخ ديالها في القرن 18 فهمتيني ولا لا؟ حيت بالنسبه لي انا شنو تنقول لك؟ تبرغيم وتبلبيل هذا السلام من الصباح حتى يطيح الليل بنادم غارق في الجهل والويل وما يجبر مقاله من التشمتين غارقين في الميزيريه والمعامله بالعنصريه كلشي الامراض المعديه والايات الشيطانيه الميساج كيقول لك خلي داك الجمل راقد الميساج ديالك الناس الرساله ديالك وصلت ديالي كما قال صاحب الجلاله ناصر الله
هو اللي كنتمي ليه، ما كنتمي حتى شي قرض حتى شي جمعيه والو. انا مستقل كنتمي لروحي، واش فهمتيني؟ ها هو 10 اكتوبر ما بقى ليه والو، واعطيني ودنك وسمع وضحك حتى تشبع. الطبسيل المتحوب ما يجمع مرقه، وحتى الكلام ولات فيه السرقه. السلام ديالي نخليك مشوق ليه، شله معاني وكلام تلقى فيه، تلقى تيهو والزمان جامع يدي بلا تامن فيه. تعلب بعد وحده اللي بغاك بغيه واللي عاداك خطيه مسموم خليه. لا تكسرو لا ترديه، حيت واحد النهار انا طلعت الميساج وصل. حيت قلت لها بالمناسبة الدكتور رشيد الحسنوني نثمن انه بيت جاي في الكار من تطوان باش يحضر معنا هذه الوقفه هذه. كطبيب نفساني وكمدير سابق ديال مستشفى الامراض العقليه بمدينه تطوان. اسمع الموسيقى là. Bah quoi, tu connais pas? Non, je connais pas. Pompier du rail. Ah oui? Tous les samedis soirs. C'est pas possible. Je te jure, de 20h à 22h. Ah, faut que j'écoute tous les soirs. Tous les soirs, du rail sensationnel, exceptionnel pour les messieurs et les demoiselles. C'est ton cas de rail. 93.6. Et oui, tous les samedis. Et voilà. إديسيون زغيدة حفيظ الزهوانية. وعلاها لالا وعلاها ماما وعلاها لالا وعلاها لالا وعلاها ماما وعلاها لالا وعليها ليلة وما نبرا ما نبرا ويا طلبة وغير شقيت وعلى دوية. وعليها ليلة وما نبرا ما نبرا وعليها ليلة وما نبرا ما نبرا ويا طلبة وغير شقيت وعلى دوية. وعليها ليلة وما نبرا ما نبرا وعليها ليلة ويا دكتور النظرة ودق لي خاتم يجي على يديا. وعليها ليلة ويا دكتور النظرة وعليها ليلة ويا دكتور النظرة ودق لي خاتم يجي على يديا. وعليها ليلة ويا دكتور النظرة وعليها ماما ما نبرا ما نبرا ويا طلبة وغير شقيت وعلى دوية. وعليها ليلة ما نبرا ما نبرا وعليها ليلة وما نبرا ما نبرا ويا طلبة وغير شقيت وعلى دوية. وعليها ليلة وما نبرا ما نبرا وعليها يا وما ناخذ غير الزين ما يعاديني ما ينعل والدية. وعليها لا وما ناخذ غير الزين وعليها لا وما ناخذ غير الزين ما يعاديني ما ينعل والدية. وعليها لا وما ناخذ غير الزين وعليها ماما ما نبرا ما نبرا ويا طلبة وغير شقيت وعلى دوية. وعليها لا ما نبرا ما نبرا وعليها ليلة وما نبرا ما نبرا ويا طلبة وغير شقيت وعلى دوية. وعليها ليلة وما نبرا ما نبرا عليها
وعلى هلا